السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنعمل الملوخية. How to make ملوخية. طريقة عملها. أول حاجة making ملوخية and wash it well. ونشيل شوية مية. Shove the ملوخية until it is consisting is sticky. الصينية أو أي حاجة عندك تخرطي فيها تخرطيها دي كده وهنخرطها. boil the soup. Then place the ملوخية in it. then still well. هنشيل بالراحة الملوخية كده اهو ونحطها تكون الشوربة بتغلي. نحطها في قلبها كده كده. هنقلب بالراحة لحد ما ندوبها خالص في الملوخية. الملوخية ما تبقاش مكلكعة في الشوربة، ندوبها خالص لحد ما يكونوا مع بعض كده وبعدين نطفي عليها كده. ابتدت تدوب في الشوربة الملوخية. بنشوف فيها حاجات مكلكعة. We prepare the pan, which is the garlic, butter, and the dry coriander. First, we put the butter. هي دي معلقة سمنة، معلقة سمنة في الزبدة. and the garlic. نكون مقدسين خلاص بصوصين أو 6 مش كتير يعني. نحطهم and put the coriander, dried coriander. كزبرة ناشفة، كزبرة ناشفة. Then let it finish and put it in the ملوخية. أوي أو يصفر خالص عليه. نحط عليه الكزبرة وعليه الملوخية برضه مع بعض. بروح شايلاها بالراحة مكشرة كده. انتوا شايفين ممكن برضه بروح جايبة شوية ملوخية انها كده وكده الملوخية بعد ما خلصتها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.